هنا بعد ما درنا بطاطا بيان سور، راه بعد ما نقيناها وغسلات وتنقات وتقطعات هكاك دي رونديل، يعني على شكل مستديرات. درناها تسلق كيف كتشوفوا. غادي نسلقوها مع الملحه والبزار. ها هو البنات، وغادي نديرو مقياس البزار تا هو، حيت هنا ملي كتكون تتسلق فين كتشرب القوام ديالها، باش حيت الوصفه اللي بينا نديرو غادي نمعسوها مزيان، يعني خص هاد القوام ديالها يكون معاها باش منين نمعسوها تكون شاربه قوامها. وكنزيدو الثومه بودغ، وكنخليو بطاطا ديالنا طيب على خاطرها، ومني طيب غادي تشوفوا الوصفه اللي بغينا نديرو بها كتجي خطيره ان شاء الله باذن الله. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله، ونلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. كيف ديما وكيف العاده نطلبوا من الله يا ربي تعفو علينا من هذا الوباء يا كريم. البنات جيت اليوم نصايب معكم واحد الوصفه سهله ماهله كيحمقوا عليها الكبار والصغار. حنا براسنا كنموتوا عليها لي كروكيت بالفرomage. انا غنديرهم بالفرomage، ممكن يداروا بالكفته، ممكن يداروا بدجاج، بالحوت. كاينين الوليدات اللي ما تياكلوش لوالديهم الحوت، كتقبطوه كطحنوه، كديروه في ديك 1 2 3 كطحنوه وكديروا به كويرات وتخشيوهم في الطريقه اللي بغينا نديرو دابا. كديروا هذوك الكويرات وتحطوهم تتعمروا بهم داك البطاطا، كتصايبوها كيف غنديروا دابا ان شاء الله في هاد لي كروكيت. انا اليوم غنعمرهم بالفرomage، وان شاء الله يجي الوقت اللي غادي نعاود نعمرهم معكم بحاجه اخرى ان شاء الله باذن الله. هاد الوصفه غادي ندوز نقول لكم بالمكونات ديالها. دوزوا معنا على بركه الله، غنوريكم المكونات. هنا البنات كيف كتشوفوا بطاطا كتسقطر كتصفى. درتها درت تقريبا نص كيلو تاع بطاطا البنات. نص كيلو راه تيخرج كميه لا باس بها. نص كيلو تاع بطاطا نقيتو وقطعتو دوائر، ودرتو مع الملحه وشويه البزار والثومه بودغ. درتو في الكاسرونه حتى تسلق. مني تسلقات طفيت البوطه وغطيتها باش حيت ما كتخليوهاش حتى تتخماج في وسط الماء. الا بقات حتى خماج في وسط الماء كتعجن بطاطا، كتشرب الماء بزاف، يعني كطلع الغليه واحد القسمين بطاطا كتكون طابت ميم با، هي بوطه مهيله كتطفيو وكتغطيوها، كيرجع على داك البخاخ ديالها كطيب صافي. كديروها الصفايه تصفى. من بعد كندوزو كنعجنوها مع شوي ديال المعدنوس وشوي ديال الفرomage محكوك. بغيتو تديروا حتى الفرomage كيري ولا الفرomage لافاش كيري، كتزيدوا شي وحده ولا جوج وكتعجنوها. وكنحتاجوا واحد 4 المعالق ديال الدقيق، وكنعجنوا الخليط ونوريوكم الطريقه ان شاء الله باذن الله. كما كنحتاجوا فرomage كاري، اما كديروا شيدار ماشي كاري لا، فرomage اللي كيذوب من الداخل. اما كتقبطوا الموزاريلا وكديروه تقطعوه على شكل مربعات صغيره باش كتعمروا هذوك لي كروكيت، اما كديروا الجبنه البيضاء. كل واحد كيدير الفرomage اللي كيبغي، اما كيري كل كيريه كتقطع على 4 وكتعمروا هذوك لي كروكيت. من بعد كندوزوهم في البيض وندوزوهم في لاشابلور واراك القليل ان شاء الله باذن الله. دوزو تشوفوا معنا الطريقه ديالهم. هنا البنات اول حاجه كنستعملوا كيف وريتكم، درت لكم هنايا لو بول ديال الدجاج باش يبان لكم اش كندير. وهذه
الاله اللي كتعجن ليا بطاطا. اللي ما عندوش يقدر يطحنها في 1 2 3. ها نتوما البنات، وهنا كندوزو. انا راه ما كنخليش العطريه البنات، العطريه ما كنخليهاش حتى نبي نعجن بطاطا عاد اللوحه. ما كتدخلش هذيك العطريه ما كتدخلش كلها في بطاطا، كتبقى لاصقه غير فواحد القنت. سكيفي انا كنديرها تتغلى معاها. الا بغيتو ديروا شويه الفلفله مطحونه باش يعطيكم اللون، هذيك هي الاخيره اللي كتزاد وكتعجنوها معاها. والملحه والبزار والثومه بودغ كنديرها كتسلق معاها. غادي ندوزو نعجنو هاد البطاطا ونكملوا معكم باقي المكونات ان شاء الله باذن الله. هنا البنات كي شفتوا بعد ما عجنت هذيك البطاطا كاملها، انا غادي نحاول ندير واحد المعلقه ديال الفلفله مطحونه باش تعطينا اللون. اللي ما باش يديرها ما يديرهاش، اللي ما باش يديرها البنات ما يديرهاش. دابا غادي نستعملوا ايدينا. غادي نزيد هذاك القياس تاعي تاع الفرماج البنات. غادي نستعملوا المعدنوس. عينيكم ميزانكم البنات. غادي نزيد هنايا واحد فرماجه مثلثه ديال لافاج كيري، وغادي ندير واحد 4 المعالق ديال الدقيق. هنا غادي يسهل علينا الدقيق، غادي يسهل علينا باش نجمعو نديرو غير 3 حتى نشوفو فين وصلنا. لا ها هي ندير 3.5 البنات هنا. وغادي ندوزو نعجنو العجين. من بعد غادي ندوز معكم دقه المراحل. هنا دايرين واحد 2 بيضات للخلط، غادي نطربهم البنات باش ندير فيهم هذوك لي بولات دوك لي كروكيت. وهنا كنكونوا موجدين الفرماج مربعات اللي بغينا نديرو في وسط لي كروكيت. ندوزو ان شاء الله باذن الله نعجنو البطاطا. هنا البنات كي شفتوا زدت لي واحد 2 فرماجات وكملت كيف قلت لكم 4 المعالق تاع الدقيق. ما درتش القدر كله ديال الفرماج محكوك، يعني فرقت الفرماج. ممكن البنات الفرماج تديروا غير المحكوك، تكتفيو بالفرماج غابي. انا في الحقيقه هذاك لافاش كيغي ولا كيغي كيعطي واحد البنه خطيره لهذا البطاطا. هانتوما البنات شفتوا الدقيق كي تعاون باش تجمع لينا البطاطا. هانتوما كاينه طريقه اخرى الا ما بغيتوش ديروا هذوك لي كروكيت عامرين بالفرماج البنات، ممكن ترشوا الطبله بالدقيق ودوزوا المدلك وديروا صبيعات بالجراره وتلوحوهم يتقلاو. هنا بغينا لي بولات عامرين بالشوكولا. غادي ندوزو نشكلوا الكريات ونرجعوا معكم البنات. بقاو معنا الى اخر الفيديو. هنا البنات غادي ندوزو نطربوا هاد البيض نوجدوه. ها هما انا درت 2 بيضات كنشوف الا خصني ونزيد. هنا البنات انا هاد الوصفه درت بيت نخلي منها في الكونجيلاتور، يعني ما غاديش نديرها كلها. هنا غادي ندير لا شابلور، يعني داك الخبز المحمص. عندي انا هاد الباكيه شارياها. ها هو البنات الناس اللي كيعيشوا في اسبانيا، ها هي تاع ايروسكي. وكاين هنايا كاينين اشكال في كارفور تاع كارفور، وكاين اللي
يطيبوا راسو. وكي شفتوا هنا وجدت الفرomاج ديدي باش نعمر بطاطا. هنا غادي ندوز نشعل الفريتوز البنات، ها هي، باش منين نوجد هادوك لي بوليت ديالي لي كروكيت نبدا نلوح. ندوزو على بركه الله البنات. انا ما غنديرهمش صغيورين، غادي نحاول نخدم بقائديه. ها هي، وغادي نلوح، غادي ندير بقائديه الفرماج ها هو، ونجمع الجناب. وندور. سمحوا لي البنات الكاميرا بعيده، ولكن انا كنحاول نقرب لكم كلشي. ها نتوما البنات، ها هي هنا كندوزوها في البيض، ومن بعد كندوزها في لاشابلور. ها هي كي شفتوا البنات، غادي نلوحها في لاشابلور ونخليها، وندوز ندير معكم وحده اخرى اللي قالوا الشماليين. ها نتوما طريقه سهله، كتحطوها في القعر ديال يديكم وكتخشيو الفرماج وكتجمعوا عليه الجوانب البنات، وتتشكلوا الكره ملي كتسدوا على داك الفرماج، وكدوزو تلوحوه في البيض، ومن البيض كتلوحوها في لاشابلور. ندير معكم وحده ثالثه. كي شفتوا البنات انا درتهم كبار، اللي بغى يديرهم صغر من هكا يديرهم، ولكن كيجيو رائعين. ها نتوما البنات كي شفتوا، تنحط العجينه بقائديه وتنشكل بحال الققيله، حيدتوا ليها داك الشعر ديالها اللي كيكون في الوسط، وكتجمعوا الجوانب هكا، وتتدوروا ديك الكويره وتتلوحوها في البيض. من بعد كنديروها في لاشابلور، وهكا غادي ندوزو تنكملوا الكرات ديالنا ان شاء الله باذن الله. هنا البنات كملنا الكميه ديالنا، كي شفتوا كلها درناها في البيض وكيف لحتها في لاشابلور. ها هي هنا البنات، اللي بغى يقلي دابا شي حاجه يقليها، اللي ما بغاش كيحاول يستف شي بلاطو ويفرق بين لوحده ولوحده، يخلي ليسباس ويدخلهم للكونجيلاتور يبسوا، ومن بعد يجمعهم في ميكا كيتفرقوا في شي بلاطو، كتلح عليهم تيتغطوا بالسلوفان. هادي راه لاشابلور البنات كنخدمها فيهم مزيان، كنحاول ندورها بهم كومسا باش كيجيو مسدودين، ما كيخرجش ليا الفرomاج منهم. ان شاء الله باذن الله غادي ندوز ندير معكم ديال الدجاج ديال الحوت، كيجيو غزالين البنات. دابا هنا انا كنغسل يديا، غادي ندوزو للقليه ان شاء الله باذن الله. وهنا البنات نكونوا كملنا لي كروكيت ديالنا ودرناهم في الكونجيلاتور بردو. ها نتوما البنات، دابا غادي نستف الفريتوز الجهد اللي بغيت، 3 4 5 ها 6. كي شفتوا البنات راه خرج واحد الكميه لا باس بها، يعني هادو غادي يبقاو يجمدوا. انا راه يلاه درتهم واحد نص ساعه في الكونجيلاتور ودزت نطيب اللي بغيت نطيب. هادو راه غادي يبقاو حتى لشهر، ماشي مشكل. هادشي لا بقاو راه ما تيخليوهمش تيتكالوا وكيجيو رائعين. وغادي ننزل الشبكه في الزيت ونخليهم يتقلاو، ومن بعد نوريكم النتيجه ان شاء الله باذن الله. وهنا البنات لي كروكيت ديالنا هما وجدوا، كي شفتوهم كيشهيو. ها هما
وكيف ديما وكيف العاده صوبوهم وجربوهم، واللي عجبوهم يصيفطوا لينا دي كومونتير زوينين بحالكم. الله يرضي عليكم والله يصوب لكم. واللي ما مشتركش في القناه يشترك، وما تنساوش تفعيل زر الجرس. للتزيين البنات غادي تزينوهم بشويه ديال المعدنوس ولا شويه ديال القامه، اولا لعشاق الكيتشاب كيجيو البنات هائلين ورائعين ما شهيتهم لكم. كنتسنى لي كومونتير ديالكم ان شاء الله باذن الله، وكنبوسكم واحبكم. لاف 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 لاف، ماشي زوج، ما احبكم في الله. مع السلامه.